سالو لي كريمينال، مرحبا بكم في بودكاست جديد ديال ليزبيان ان مروكان. بلا شك انكم كليكيتيو على هذا البودكاست حيت عجبني لكم لو تيتر فشي شكل قلتو ويلي دير از نو جاي جين. كيفاش زعما غتشرح لينا لا جينيتيك غتقول لنا لوموسيكسواليتي سي با جينيتيك؟ كيفاش داير هذا الفيلم؟ بون دير از نو جاي جين سي واحد لو تيتر عطاوه لواحد لارتيكل في واحد الجورنال بوغ اتيري لاتونسيون على نيت على هذا لارتيكل هذا سيانتيفيك اللي هو براسو ما سميتوش دير از نو جاي جين، عنده واحد لو تيتر اخر اللي هو شويه طوال. دونك الا كانوا داروا هذاك لو تيتر الاخر ما غيكليكي عليه حتى شي واحد. فيت لو فري تيتر ديال لارتيكل سي how do genes affect same-sex behavior genetically linked with same-sex sexual behavior cannot predict orientation of individuals. Donc فهمتي راه طوال بزاف، دونك استعملوا ان تروك ان راكورسي كي اتير لاتونسيون. دونك there is no gay gene. اليوم بغيت نهضروا على هذا الارتيكل بالضبط. جي يوتيليزي دو سورس، وحده ديال ساينس وحده ديال نيتشر. l'article اللي في nature il est plus facile à comprendre parce qu'il est plus résumé. l'article اللي في science شويه détaillé donc شويه صعب. جوج حوايج غادي نقول لكم قبل ما نبداو الاناليز ديال لارتيكل. سي كو بريميرمون ماشي غير جيت وبديت كنهضر على هادشي، انا كنقرا في الدومين. جو سوي en microbiologie, immunologie, infectiologie et je travaille en laboratoire en génie génétique. Je fais de la biologie moléculaire. donc ماشي غير جيت وبديت كنخربق. Deuxième chose, c'est que ما لقيتش l'article original. Normalement un article scientifique تيكون مكتوب بواحد الطريقه سبيسيفيك، ماشي بحال اللي كتكتب شي article pour شي جورنال اللي كيقراه مسيو مدام تو الموند. ان article scientifique تيكون مكتوب فيه في الاول l'introduction، après كتلقى الماتيريال et méthode، après كتلقى la section résultat et finalement كتلقى la section discussion. Malheureusement قلبت على هذا l'article بحال هكا في format original mais ما لقيتوش. donc si vous le trouvez انا ça me ferait plaisir de le lire pour avoir plus d'informations. mais sinon comme قلت لكم on va analyser هذوك les deux versions. قبل ما نبداو اناليزيو بيان سور غادي نشرح لكم شويه من تيت باز في لا جينيتيك. ما غاديش ندخل في الديتاي باسكو سينو غادي تنعسوا ليا كاملين، مي جوست باش كلنا نفهموا علاش تيهضروا في الارتيكل. دونك كومونس من الاول. شنو هو لا دي ان؟ لا دي ان سي واحد لا موليكول كتكون متكونه من لي نيوكليوتيد. غتبغي تقول لي شنو هما لي نيوكليوتيد؟ غنقول لك قلت لك ما غاديش ندخل في الديتاي حيت الا دخلت في الديتاي نتوما غادي تخربقوا، ما غادي فاهمين والو، غتضربوها بنعسه وغتخليني كنهضر بوحدي. دونك حفظوها بحال هكا، سي دي نيوكليوتيد. دونك قلنا هاد لا دي ان تكون متكون من لي نيوكليوتيد، ولا دي ان تكون segmenté en plusieurs gènes. donc l'ADN كيكون فيه plusieurs gènes. وشنو هو ان جين؟ ان جين ماشي هو داك اللي كيخرج لك في الطواليت الا خرجتي مشيتي للطواليت في الليل، نو. ان جين هو واحد لا بارتي ديال l'ADN اللي تيكون حتى هو متكون بهذوك ا تي جي سي بواحد لوردر ولا بواحد ترتيب معين، سواء بحال هكا ا تي جي سي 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 ا تي جي. المهم فهمتوا الفيلم. دونك كل جين عنده الترتيب ديال ا تي جي سي ديالو هو بوحدو. هاد لي جين اش تيديروا فاش خدامين تيصنعوا اون بروتين. ان جين كيصنع اون بروتين. دونك سي تري سامبل كوم سا، سي تري سامبل. نعطيكم واحد المثال سهل باش تفهموا. لو جين اللي متكلف باللون ديال العينين معروف وتيكون في واحد البلاصه حنايا عارفينها. شاك جين تيكون في واحد البلاصه فيكس. دونك الجين ديال العينين ديما كنلقاوه في بلاصتو جالس عاصر تما. اوكي، هذاك لو جين يقدر يتغير على حساب اللون ديال عينيك. انت عينيك خضر، الا مشيت كنقلب في لادين ديالك ومشيت كنقلب في بلاصه لو جين ديال اللون ديال العينين غنلقى واحد الترتيب ديال ا تي جي سي متغير على داك الترتيب ديال الجين ديال اللون ديال العينين ديال شي انسان عينيه كحل مثلا. وهذا التغيير هذا سميتهم دي زاليل. الا انت كان عندك لاليل ديال العينين زرق، لو جين ديالك غادي يصاوب واحد البروتين اللي كتخلي انك عينيك يوليو زرق ولا يكونوا زرق. Ça c'est très simple. هاد لي جين بحال هكا اللي كيكونوا معروفين وساهلين وكيعطيو اون شوز فيكس تتكون ساهله. مثلا واش شي بيبي غادي يتزاد بعينيه خضر زرق كحل على حساب كي دايرين والديه. دونك هادي كلنا قريناها في الليسي ولا في الكوليج كنقراو منديل. كيكون عندك الام عندها بحال هكا شي كاركتيرستيك، الاب كيكون عنده واحد لا كاركتيرستيك، كضرب واحد الكالكول سامبل كتقول فوالا الولد غيخرج بحال هكا داير. لا ميم شوز الا بحال هكا شي راجل مراتو كانت حامله مثلا هو كان شيطان عليه الفلوس وبغى يدير دي اناليز ادين يعرف ولدو عينيه كي غيكونوا دايرين، كيشد لادين ديال الولد اللي في وسط كرشمو تيعطيه لواحد السيانتيفيك غادي يدير الاناليز ديال لادين، غيمشي يقلب على لو جين ديال اللون ديال العينين غيلقاه داير بحال اون سيكونس ديتيرميني. غيعرفوا هذاك هو لاليل ديال لي زيو بلو عينين زرق. غيقول الباه غيقول ليه فوالا راه لقيت لو جين ديال العينين الزرق، راه ولدك عينيه غيكونوا زرق 100%. هادي ما فيهاش ديسكوسيون. دونك سي فاسيل دي جين كوم سا، سي فاسيل. هادي من جهه اخرى ما خاصناش نساو راه حنا عندنا لا دي ان ديال منا ولا دي ان ديال بانا. دونك دوك لي جين تيكونوا كيتضاربوا ما بيناتهم. بعض المرات راه واحد ديال باك اللي كيغلب ولا ديال امك اللي غادي يغلب، بعض المرات ديال باك غادي يخسر وامك غادي يخسر، بعض المرات لي جين غادي يتفاهموا غادي ينوضوا بجوج. دونك كاينه واحد لا ديناميك ما بين لي جين. ماشي حيتاش انت ورثتي من عند باك لا ليل ديال العينين الزرق اللي غيكونوا اوبليغاتوارمون عينيك زرق. كتشوف امك ما عطاتك، الا عطاتك عينين كحل لا ديال العينين كحل راه كيكون قوي على العينين الزرق، دونك انت غادي تزاد بعينيك كحل.
حد الان شنو شفنا بان جين واحد كيعطينا بروتين واحد، وشفنا بان لي جين تيكونوا شادين ستون ما بيناتهم، شي مضارب شي ما مضارب، شي مفاهم شي ما مفاهمش. دونك عندنا واحد لا ديناميك في لي جين هادي من جهه اخرى. كاينين عاوتاني دي جين اللي واخا يكونوا تما يكونوا عندك يقدروا ما يديروا حتى شي حاجه. مثلا les gènes de prédisposition à certaines maladies, مثلا le gène de la prédisposition au diabète ولا المرض السكر، ولا les gènes de prédisposition à certains cancers. شنو معنيت هادشي؟ معنيت انك تقدر تزاد بواحد لي جين اللي كيخليوك انك تكون عندك بلوس دو شانس ديفلوبي شي مرض ولا شي سندروم ولا شي حاجه بحال هكا. واش حيتاش انت عندك داك لو جين اوتوماتيكمون غادي تكون مريض، يجيك الكونسير ولا يجيك الديابيت؟ نو. C'est pour ça qu'ils s'appellent des gènes de prédisposition. C'est pas des gènes اللي غادي اوبليغاتوارمون الا كانوا تما انت غادي تكون مريض. بحال هكا نرجعوا لذاك الراجل اللي مراتو حامله اللي شد لا دي ان ديال ولدو عطاه للسيونتيفيك بور كي لاناليز. هو سيونتيفيك بدا كي اناليزي لقى لو جين لا بريديسبوزيسيون او ديابيت. واش غيمشي غيقول بغا يقول ليه راه ولدك غيتزاد فيه السكر؟ نو. الولد واخا عنده داك لو جين يقدر ما عمره ما يولي فيه السكر. l'expression ديال داك لو جين va dépendre de plusieurs facteurs. يقدر الا جاتو شي انفيكسيون وعلى حساب عاوتاني السيستم ميتير ديالو كي داير وعلى حساب لاليمونطاسيون على حساب شحال من حاجه. دونك ماشي حيتاش كاين شي جين تما اللي اوبليغاتوارمون il va être exprimé et il va causer ce qu'il est supposé causer. انتما غينوض ليا شي واحد في لي كومونتير غيقول لي حكا كتقارني المرض مع المثليه، اذا المثليه مرض. وباش بغيتيني نشرح لك بكمارتك، نعطي اكزامبل بكمارتك، يلا سير واخا غادي نخلعوا الناس ما كاين مشكل. سوبوزون انت ساكن في نفس الدرب اللي انا ساكنه فيه، واش اوبليغاتوارمون غادي نشوف كمارتك؟ نو، سي با اوبليغاتوار. نقدر بحال هكا انا كنخرج نخدم الصباح بكري، انت ما كتخرجش حتى 10 الصباح، ما عمري ما غادي نتلاقى بك في الزنقه. انت كتدخل مع 12 الليل، انا كندخل مع 6 العشيه، كتلقاني في الدار. نقدر انا نكون خارجه غدا كنتمشى في التروطوار وانت كتمشى في التروطوار الاخر، ولكن ما شفتكش حيتاش كنت كنشوف التليفون ديالي. دونك ماشي حيتاش انت كاين اللي انا اوبليغاتوارمون غادي نشوفك. دونك سي ان بو كوم سا. جيسبر كو غتكون بقيتي على خاطرك. بون دابا on sait qu'un gène est égal à une protéine, on sait qu'il y a une dynamique entre les gènes, on sait que ماشي حيتاش كاين واحد لو جين بالضبط اللي obligatoirement il va s'exprimer وغادي يعطي داكشي اللي il est supposé يعطي. Et je veux ajouter une dernière information. قلت لكم دابا راه l'ADN متكون من ATGC. دابا الا داك الATGC تبدل، il y a eu une mutation ولا كدا، و tu as hérité un gène اللي بلاصه ما تكون لا سيكونس ديالو ATTG، لا سيكونس ديالو ATGT مثلا، تبدل واحد ولا جوج من دوك لي نيوكليوتيد. اسكو سا فو دير كو لو جين غادي يعطي شي حاجه اخرى، شي بروتين مختلفه؟ با نيسيسيرمون. علاش؟ حيتاش notre ADN est fait d'une telle façon à ce que certaines mutations ولا certains changements بزاف المرات كيعطيو نفس البروتين. دونك واخا الجين ديال اللون ديال العينين ديال عيني انا اللي مثلا كحل، والجين ديال شي واحد اخر تا هو عينيه كحل نفس الكحوليه ديال العينين، ولكن الا جيتي تشوف الADN ديالو غتلقاو مختلف واحد شويه، ولكن نفس الكحوليه. علاش؟ حيت هذاك الاختلاف ما تيخليش انا البروتين تبدل، نفس البروتين كيعطي نفس البروتين. سي بور سا دايوغ كو سا بروتيج كونتر با مال دو كانسير، باسكو واخا كي كتبغي طرا شي ميوتاسيون ما كتعطي والو. دونك سي اسي بيان في. المهم دابا ملي فهمتوا الفيلم كي داير غادي ندخلوا نشوفوا لارتيكل شنو تيقول. ان لارتيكل في نيتشر زوين. علاش؟ حيت تعطيك الريزومي في الاول، عندك لو تيتر وموراه تعطيك لو ريزومي. واش تيقول لك في هذاك لو ريزومي؟ تيقول لك راه لقاو في l'ADN لقاو دي ماركور ديال كي سون اسوسيي ا لا سيكسواليتي، لقاوهم كاينين، ولكن ما تقدرش تستعمل دوك لي ماركور باش تقول راه ديك الانسان وديك الانسانه غادي يكون مثليه بيسيكسويل بانسيكسويل، ما تقدرش تقولها. هما كيديروا باش يوصلوا لهاد لا كونكلوزيون استعملوا واحد لا تكنيك سميتها غواس. وشنا هي دابا هاد لا تكنيك؟ سي اون تكنيك فين كتشد واحد الجروب ديال الناس فيهم واحد لا كاركتيرستيك اللي انت بغيتي تقرا عليها، وكتشد واحد الجروب واحد اخر ديال الناس اللي ما فيهمش ديك لا كاركتيرستيك. مثلا دون نوتر كا انو هما استعملوا واحد الجروب ديال الناس اللي فايت ليهم كان عندهم علاقه جنسيه مع شي واحد اللي عنده نفس الجنس، دونك دي بيرسون كي اون ديجا يو دي ريلاسيون سيكسويل افيك دي بيرسون دو ميم سيكس. ماشي بالضروره كاملين كانوا غي في داك لا كورت ولا في داك الجروب، كاين اللي كان غي، كاين اللي بيسيكسويل، كاين اللي بانسيكسويل. المهم هما ils sont basés sur la caractéristique ديال فايت ليك تاكوشي avec quelqu'un du même sexe. اي لا دوزيام كورت ولا دوزيام جروب ديال الناس اللي ماشي مثليين، الناس ستريت اللي ما عمرهم ما كان عندهم شي علاقه جنسيه مع شي واحد اللي نفس الجنس، لا بيرسون اون بيرسون دو ميم سيكس. ابري ساش تيديروا تيشدوا l'ADN ديال هاد الناس وتيفليوه تياناليزيو كامل، كيمشيو كيقلبوا على دي ديفيرونس au niveau des nucléotides. Bien sûr هنايا ما تيديروش une différence au niveau de l'individu ولكن au niveau de l'espèce. هما تيمشيو تيقلبوا على دي فارياسيون في ATGC اللي كنلقاوهم بزاف عند لي غو ما كنلقاوهمش عند لي ستريت.
اذا فاش هما داروا هاد لا تكنيك بداو كيلقاو بزاف ديال لي ديفيرونس ما بين لي غي و لي ستريت. لقاو بان يا دي ميليي دو ديفيرونس. بون في الاول كانت لا كورت صغيره كانوا لقاوها شي 13، ولكن ما حتى لا كورت كتكبر هما كيلقاو في لي ديفيرونس. واش هذوك لي ديفيرونس سون سيغتينمون ريلي او فينوتيب ولا كاركتيرستيك دو لوموسيكسواليتي؟ صاب مازال ما عرف، مازال ما درناش لاناليز. دابا كنقول لكم لقاو 1000 ديال لي ديفيرونس ما بين لي دو كورت. من بعد شدوا هاد لي ديفيرونس اللي لقاو هاد لي ماركور وقالوا بلاتي نشوفوا واش كاينه شي علاقه ما بين هاد لي ديفيرونس اللي لقينا والمثليه ولا لو في دافوار ديجا او دي ريلاسيون سيكسويل افيك اون بيرسون دو ميم سكس. لقاو بان هادوك 1000 ديفيرونس ما كيشرحوا غير قل من 1% ديال داك لو كومبورتمون سيكسويل. من بعد قالوا بلاتي نديروا واحد لا تكنيك وحده اخرى سميتها اس ان بي هيريتابيليتي. حتى هي نفس الحاجه، كتاناليزي لا دي ان وكتقلب واش الناس اللي في لاكورت ولا في لو جروب اللي حنا سميناه لو جروب كي كاينين دي جين كي سون سيميلير ما بيناتهم فيرسوس لو جروب هيتيروسيكسويل. وفعلا عاوتاني بهاد لا تكنيك عاوتاني لقاو دي ماركور ريلي على سيكسواليتي. فاش جاو يشوفوا واش هذوك لي ماركور مرتبطين بالكومبورتمون سيكسويل لقاو بان مرتبط شويه. دونك هذاك لي جين اكسبليك دو 8 à 25% من 8 حتى ل 25% ديال لو كومبورتمون سيكسويل ديال سيم سكس بيهافير. دونك لي دو تكنيك عطاونا دو ريزولتا ديفيرون. لو غواس لقينا به اكثر من 1000 ديفيرونس، ولكن دوك 1000 ديفيرونس ما كيشرحوا غير قل من 1% ديال لو كومبورتمون سيكسويل. اس ان بي هيريتابيليتي لقينا بان دوك لي ديفيرونس ولا لي سيميلاريتي ديال الناس اللي ايزون دي سيم سكس بيهافير كيشرح من 8 حتى ل 25% ديال لو كومبورتمون سيكسويل. Donc c'est sûr que c'est pas les mêmes techniques, donc les résultats ne sont pas forcément les mêmes. Donc les résultats de l'étude, c'est que oui, qu'il y a une différence génétique mais bien les qui ont déjà eu une relation sexuelle avec une personne du même sexe ou les straight. هادو لقاوهم. ولكن ما تقدرش تقول بان الا عندك نتايا دوك لي ماركور جينيتيك راك غادي تكون gay ولا غادي تكون بي ولا ما غاديش تكون gay غادي تكون straight. هادوك les marqueurs génétiques ne prédisent pas la sexualité. Donc c'est juste ça que l'étude elle dit. À partir de cette étude, selon ce qu'ils ont trouvé, ما تقدرش تقول راه بنادم كيتزاد ستريت ولا كيتزاد gay ولا كيتزاد بيسكسويل. كتكون عندنا واحد لا باز جينيتيك دي ماركور سبيسيفيك كيما l'étude a démontré qu'il y a واحد لي ماركور qui sont reliés à la sexualité. فاش كنقول sexualité راه كنعني حتى لي ستريت. لا sexualité راه سي كلشي، سي ستريت سي gay سي بيسكسويل. دونك هاد لي ماركور هادو ما تقدروش يقولوا بان راه شي واحد غادي يكون ستريت ولا غادي يكون جاي ولا غادي يكون كما بغى يكون. داك الا رجعنا للمثال ديال داك الراجل اللي مراتو حامله وبغى يعرف لي جين ديال بنته ولا ولده، الا عطى دوك لادين لداك السيانتيفيك وداك السيانتيفيك بدا كياناليزي ولقى هاد لي ماركور جينيتيك، ما يقدرش يقول لها راه ولدك ولا بنتك غادي يكون جاي ولا غادي تكون ليزبيان ولا غادي تكون ستريت. tu peux pas dire ça. c'est pas des marqueurs qui vont prédire. يقدر يقول ليه عينيه غيكونوا كحل، مي ما يقدرش يقول ليه غيكون ستريت ولا غيكون جاي. Cette étude le dit, on a trouvé des marqueurs reliés au comportement sexuel, ولكن dans les gènes de la sexualité ما معروفينش en tant que tel. On connaît pas les gènes qui contrôlent la sexualité. Donc vu qu'on ne les connaît pas, c'est difficile de faire une recherche pour chercher s'il y a des gènes gays كما كنقولوا. l'idéal c'est de تشد الناس ديرهم في شي لابوراتوار تسد عليهم تعطيهم tu les traites comme des souris de laboratoire في des conditions contrôlées. ديك الساعه tu peux faire une étude bien, mais il faut encore mettre beaucoup de gens parce que vu qu'il y a de la variabilité génétique, ou bien on peut faire des clones. Si on fait des clones, là ça va être bien. Mettre cloner des êtres humains, c'est illégal. Donc faire une étude comme ça, c'est très compliqué. غادي ندوزو les critiques اللي عطاو لهاد l'article هذا. Ça c'est pas moi qui l'invente, c'est des scientifiques qui ont critiqué l'article. Donc première critique, c'est que ils ont pas pris en compte des gènes اللي هما ما مختلفينش بزاف. Donc هاد les techniques GWAS و SNP heritability ما تيشدوهمش, elles ne les détectent pas. ولكن دوك les gènes تيكون عندهم واحد le rôle important في le contrôle ديال l'orientation sexuelle ولا في la sexualité. هذه من جهة. Deuxième critique, c'est que ما اعتبروش لو كوتي ديال ليكسبرسيون جينيتيك، لي فاكتور انفيرونمونتو، ليبيجينيتيك، هذيك لا ريلاسيون اللي كنت قلت لكم ديال لي جين راه كيتضاربوا مره ما كيتضاربوش. دونك هذاك الشيء كامل اللي لون با بري اون كونسيديراسيون. بعض المرات كيكون شي جين تقدر تلقاه عند شي واحد ستريت وشي واحد غي، هذا جو دي جوست هيبوتيتيكمون. لو جين ديال نفس الجين غير هو عند لو غي تيكون اكسبريمي بوكو بلو فور ولا با تري تري فور جو تو، حيتاش تيكون واحد لو جين في شي بلاصه اخرى في المريخ ديال لا دي ان كري واحد لا بروتين، ديك لا بروتين كتمشي كضرب في واحد لو جين واحد اخر اللي بعيد وكيدير واحد لا بروتين هو ا سون تور، وديك لا بروتين كتجي كتانفلونسي ليكسبرسيون ديال لو جين اللي غادي يفا افوار اون امباكت سور لورينتاسيون سيكسويل ديال لا بيرسون غي. هذا غير مثال. هاد لي تروك كوم سا ils les ont pas pris en considération.
كاينه عاوتاني ليبيجينيتيك. كما قلت لكم شنو هي ليبيجينيتيك؟ هي فاش يكون واحد لو جين اللي تقدر تلقاه عند لا بيرسون ستريت وعند لا بيرسون غي، يكونوا بحال سي لي ميم جين، غير هو عند لا بيرسون غي مثلا غادي يكون ناعس، ما غيكونش اكتيفي، ما كيديرش البروتينات. عند لا بيرسون غي، عند لا بيرسون ستريت بارون، كيكون فايق، كيدير لي بروتين ديالو. شنو تيوقع سي كو عند لا بيرسون ستريت هذاك لو جين كيفيق بشي حاجه انفيرونمونتال، الوغ كو عند لا بيرسون غي هذاك لو جين ما تيفيقش، تيبقى ناعس. Ça va donner une différence dans la sexualité, probablement. Là, je vous donne des exemples pour que vous voyez que l'étude n'a pas pris en considération. Donc, il y a l'épistaxis, la dominance, la récessivité qui n'a pas été pris en considération. On dit que le comportement, les gènes, ça n'a pas été pris en considération. الحاجة الأخرى qui n'a pas été prise en considération هما les facteurs sociaux, environnementaux, socioculturels إلى آخره. Donc هاد l'étude bien qu'elle est très intéressante كاين بزاف ديال الحوايج اللي فلتو ليها si on peut dire ça comme ça. دابا غادي نلقى شي واحد في لي كومونتير كاتب لي لا راه لي زوموسيكسويل راه كيوليو اوموسيكسويل حيتاش تتفرجوا في نتفليكس كيبان لهم داكشي ديال امريكان وكذا، لي زوموسيكسويل في التلفازه ولا كيغتصبوه فاش يكون صغير ولا ما نعرف، هذوك لي زارغيومون اللي تيقولوا ديما نفس الفيلم ديما. يقدر المجتمع يكون عنده فعلا واحد لامباكت على لورينتاسيون سيكسويل ديال الانديفيدو، ولكن داك لامباكت يقدر يكون صغير بحال لامباكت ديال اللي لقاو هما على لي جين، يقدر يكون ديال 1%. علاش تنقول هاد الهضره هادي؟ حيتاش لي زوموسيكسويل كتلقاهم بارتو في ديفيرونت كولتور. كاين اللي ما عمرو في حياته ما شاف شي مثلي ولا في التلفازه ولا في اي حاجه. انا مثلا كبرت حتى درت 13 عام 14 عام عاد وليت كنعرف شنو هو هادشي، مي حياتي كلها ما عمري شفت شي مثلي لا في التلفازه لا في الزنقه في شي بلاصه ما كنتش عارفاها كاع راه كاينين. واخا هكاك ديما انا جيتي اتيري بار لي في، ما عمرهم ما كانوا كيعجبوني الدراري. دوزيام شوز ماشي كاع الناس اللي كيتغتصبوا غادي يوليو هوموسيكسويل، سينو الدراري ما عمركم ما تلقاو شي بنت ايتيرو. بزاف ديال البنات كي مالوغوزمون elles subissent des agressions sexuelles et elles sont hétéros. Il y a beaucoup de filles كون كانوا البنات deviennent lesbiennes ولا homosexuelles après des agressions sexuelles، راه كما قلت لكم ما غتلقاو حتى شي وحده، كلشي غيكون في ليكيب ديالنا، كلشي غتكون كاع البنات غيكونوا lesbiennes. من جهه اخرى هاد لارتيكل il est en faveur des homosexuels. علاش؟ حيت جاب الله ما كاينش دي جين اللي اوتوماتيكمون تيرجعوا لواحد homosexuel. كون كانوا هاد لي جين كورا l'homosexualité peut être entre guillemets guérissable، واخا سي با une maladie ولا كنتي كتقول بان سي une maladie. تبارك الله عليك راه فاهم اكثر من لو ام اس، سير ولي رئيس ديال لو ام اس راك فاهم اكثر منهم. نرجعوا لداكشي اللي كنت كنقول، سي ils avaient trouvé كون كانوا لقاو دي جين اللي اوتوماتيكمون كيرجعوا لواحد homosexuel, qu'aura l'homosexualité pourrait se guérir entre guillemets parce que c'est pas une maladie. علاش؟ حيتاش tu peux faire des thérapies géniques تمشي تبدل لو جين الواحد ما كيبقاش homosexuel غيرجعوه ستريت. او بيان شي مراه تكون حامله تمشي دير لي زاناليز دادين ديال لو فيتوس ديالها تلقى فيه داك لي جين ديال l'homosexualité، تولي خويا انا جو سوي تري هوموفوب حيد لي هادشي et on recommence. C'est possible, tout est possible. Donc c'est ça. Malheureusement pour vous, les homophobes, les homosexuels, on va toujours être là. C'est pas guérissable, on peut pas changer ça malheureusement. D'ailleurs, si ça pouvait être changé, كورا شحال من thérapie اللي داروا في أمريكان وداروا شحال هادي وباقي كيديروا دابا كورا ils ont réussi à convertir les homosexuels, chose qui n'a pas été faite. Les thérapies chez les psychologues et les psychiatres ne fonctionnent pas. Tu peux pas rendre quelqu'un gay ou tu peux pas rendre quelqu'un straight. Donc une sexualité, c'est une sexualité bien sûr. Et bah c'est ça. Et en même temps, la sexualité de l'être humain, c'est très complexe. Et je pense pas que quelques gènes peuvent dicter c'est quoi qui va être ta sexualité, parce que كاين des gays, كاين des lesbiennes, كاين des straight وما بيناتهم كاين des bi, كاين des bicurieux, كاين الناس اللي ils tombent amoureux des filles qui tombent amoureuses de garçons mais sexuellement elles sont attirées par des filles et vice versa chez les garçons مثلا. كاين اللي il est attiré par le fait d'avoir un trio genre avec un autre gars puis une femme, mais en même temps il est pas gay, s'identifie pas comme gay. Genre la sexualité c'est très très complexe, c'est pas quelques gènes qui vont dicter ça, c'est pas une couleur de yeux. Donc tout ça pour vous dire que bah voilà, finalement cet article est très intéressant, qu'on ne peut pas prédire l'homosexualité même s'il y a des différences génétiques des personnes qui sont gays et des personnes qui sont straight. Et bah c'est tout, j'espère يكون عجبكم, j'espère que ما طولتش عليكم بزاف et que تكونوا فهمتوا شي حاجه. Et bah sur ce je vous dis passez une bonne journée, une bonne soirée, un bon week-end. Bye.